أمريكا. مرحبا. قبل الإقلاع يوجد تأكد من وضع الحقائب في الخزانة الأمامية أو أسفل المقعد الذي أمامكم. يجب ربط حزام المقعد عند إضاءة إشارة ربط حزام الأمان أثناء الرحلة، وذلك عن طريق إدخال الطرف المعدني في فتحة التثبيت وإحكام الربط عن طريق شد الحزام. بعد الإقلاع عندما تطفأ إشارة ربط الأحزمة يمكنكم فك الحزام عن طريق رفع المشبك المعدني، ولكننا ننصح بإبقاء أحزمة المقعد متحسبا بأي صلة ضغط جوية غير متوقعة. الأجنحة يتعين نفخ سترة النجاة خارج الطائرة أو فوق الأجنحة. استعداد للإقلاع يوجد تأكد من إغلاق الطاولات الموجودة أمامكم وإعادة ظهر المقعد إلى الوضع العمودي وإنزال مسند الذراع، كما نرجو إغلاق مسند القدمين إذا كان متوفرا. يوجد تأكد من فتح ستارة النافذة وربط حزام المقعد بإحكام قبل الإقلاع والهبوط وعند إضاءة إشارة ربط الأحزمة. لا يسمح باستخدام أجهزة الاستقبال والإرسال اللاسلكية أثناء الرحلة، ويتعين إغلاق جميع الهواتف والأجهزة الإلكترونية الأخرى عند الإقلاع والهبوط. لمزيد من المعلومات يرجى قراءة بطاقة تعليمات السلامة الموجودة في جيب المقعد أمامكم. شكرا لحسن انتباهكم. نتمنى لكم رحلة ممتعة مع الطيران العماني. Pouch under the center armrest in business class. In water evacuation, remove the life jacket from its pouch, slip it over your head, clip and tighten the straps around your waist. Prior to leaving the aircraft at the exit, pull the red toggles to inflate the life jacket automatically. To inflate it manually, blow into the tube. Life jackets are fitted with a light which will illuminate automatically in water. When leaving the aircraft through the wing exits, the life jacket must be inflated outside the aircraft or on the wing. We are now preparing for takeoff. Ensure your tray table is stowed, seat back is in an upright position with armrest down and footrest stowed in front. Cabin crew, take a seat to take off, thank you.
ضيوفنا الكرام الحمد لله على سلامتكم. مرحبا بكم في مسقط. نحن الآن في مطار مسقط الدولي، حيث يشير توقيت محلي إلى الساعة 11:30 صباحا، ودرجة الحرارة الخارجية هي 31 درجة مئوية. نتمنى لكم طيب اللقاء هنا في مسقط. كما بالنسبة للركاب مواصلات وجهات اللقاء، فأنا نتمنى لهم رحلة سعيدة. بالنيابة عن